زي النهارده بيصادف ذكرى ميلاد أقوى مهندسة في العالم المعمارية العراقية زها حديد، واللي اتولدت زي النهارده في بغداد بتاريخ 31 أكتوبر سنة 1950، وحصلت على الليسانس في مجال الرياضيات من الجامعة الأمريكية في بيروت سنة 1971. وسنة 1979 أسست حديد مركز باسمها في لندن زها حديد أركيتكتس، وبدأت شهرتها تزيد حول العالم بمشروعات خرجت عن المألوف زي مشروع بيك في هونغ كونغ ومشروع كارديف باي للأوبرا في ويلز في بريطانيا. اشتهرت المهندسة المعمارية زها حديد بعدد من المنشآت الهندسية، من أهمها محطة إطفاء الحريق في ألمانيا، متحف الفن الحديث في مدينة سينسيناتي بأمريكا، مركز الفنون الحديثة في روما، جسر أبو ظبي، محطة الأنفاق في ستارسبرغ، ومركز للتزحلق على الجليد في إنسبروك. حصلت زها حديد على عدد من الجوائز الهامة، فنالت جائزة بريتزيكر في مجال التصميم المعماري، واللي تعتبر في نفس قيمة جائزة نوبل. وحازت سنة 2016 على الميدالية الذهبية الملكية ضمن جائزة ريبا، تم تصنيفها كرابع أقوى امرأة في العالم سنة 2010 حسب تصنيف مجلة التايمز، وحصلت على لقب أفضل شخصية في بريطانيا سنة 2012. اتوفت زها حديد 31 مارس سنة 2016 عن عمر ناهز ال 65 عام نتيجة إصابتها بأزمة قلبية في مستشفى بميامي في الولايات المتحدة الأمريكية. من بين كل الأعمال اللي عرضناها للمعمارية زها حديد، إيه أفضل تصميم فيهم من وجهة نظرك؟